مين اكتر واحده بتدعي لك امي، بجد؟ حماتي، اه مراتي، اه بس بس امي الاولى طبعا. ام ست الحبايب. طبعا. طب قول الو. الو، على صوتك. الو، ايوه، ايه يا ام، ازيك يا امي؟ ابو كتري، عامل ايه يا حبيبي؟ الحمد لله يا حبيبتي، انت عامله ايه؟ وحشتني والله من امبارح للنهارده. وحشاني والله. عامله ايه؟ عامله ايه؟ ولا ليه؟ بص، الدنيا وحشه من غيرك والله يا امام، من ساعه ما مشيت. لا يا حبيبتي، ده انا يا هجيلك رب تاني. ربنا يخليك يا حبيبي، وتروح ربنا البركه يخليك يا فيه. حبيبتي. صحتك عامله ايه؟ الحمد لله حبيبي، الحمد لله. انت طمني عليه. الحمد لله بخير والله يا امي. ربنا يرضيك يا ابني، ربنا يرضيك ويصحى عليك يا رب. اكلك وحشني. ده انت اللي وحشتني، ده انا عايز اكلك انت. وحشتيني والله. ربنا يخليك ليا يا رب. ربنا يا حبيبي يخليك كده، ويخلي لك كتاليا وام كتاليا يا كده يا رب رب، وتشوفها عروسه كده ونفرح بيك يا حبيبي، ويروق بالك يا رب يا رب يا حبيبتي. يا رب يا حبيبي. ده ايه الجمال ده؟ ازيك يا ست الحبايب؟ ازيك يا كابتن؟ عامله ايه؟ الحمد لله، الحمد لله يا مبسوطه؟ كابتن. مبسوطه بالحوار؟ مبسوطه باللقاء؟ جميل جميل، ربنا يديك الصحة يا ها؟ كابتن، ربنا يديك الصحة. خليتي امام دمع دلوقتي. ايه، ربنا يرضيه، ربنا يرضيه يا رب، ويروق باله ويهدله الأمور يا رب. اديله كمان دعوتين ربنا يبارك له في صحته وعافيته، ويوسع عليه كمان وكمان. يا رب. إمام يا رب، ابني يا رب، بحق ما أنت عليم. ده انت جميله قوي يا ام امام. انت الله يخليك يا بتقولي لك كابتن. ام ايه؟ ام حازم ولا ام محمد ولا ام امام؟ أم مؤمن. أم مؤمن. ام امام هو الاصغر؟ اخر العنقود سكر معقود. ها؟ طبعا، ده اه هو مش عارف الدنيا كلها والله. والله، هو نور عيني. إمام ده مش ابني بس، إمام ابني وصاحبي وأخويا وأهلي الله يخليك كلهم. لي يا حبيبي. الله عليك يا الله والله عليك. العظيم يا كابتن، أنا بقول كده الدنيا كلها عارفة هنا إن إمام عندي في اه حتة، والدنيا كلها في حتة. اللهم صل على النبي. ربنا ربنا يخليك. يرضيه، ربنا يرضيه، ربنا يرضيه، ويكفي شر طريقه. حق ما انت عالم بربنا، يكفي شر طريقك يا ابني. اللهم صل على النبي، عليك وعلى الصلاة جمالك. والسلام. ايه الام المصريه الجميله. قولي لي بقى، اخر هديه جابلك امتى وجاب لك ايه؟ والله كان عيد ميلاد ام كتاليا، اه والله والله لقيته، بقول له الاتلاف دخل عليا، جاب لها جيتا ولقيته جايب لي سلسله. بس بص يا كابتن شوبير، ايوه. امام بص، هريني ثلاثه، هريني ثلاثه لا والله. والله العظيم. صباح. بص، اكتر جاب لي كتير، بس طب ده اكتر هدايا امام بيجيبها ثلاثه. بيجيب لك كل مره. طب ده عيد ميلاد. سلم يا والله جماعه الراجل والله ده. يا ماما، حتى قلت له يا ابني ده عيد ميلاد مراته. قام قايم بعد ما ادي لمراته، قام قايم جايب سلسله، وقام وانا لابسها لغايه الوقت ما بقلعهاش. بيبوس ايدك لما بيشوفك ولا لا؟ والله. خلي بالك يا كابتن شوبير، والله والله، والرسول اللي انا زرته، امام صل صل. حنيه الدنيا اللي اتخلقت فيه. الله. اما بقول كده ان هو ابني، ويبر بينا بطريقه، بص يا رب يا رب، بنته بحق ما انت عالم، بنته كتاليا تطلع زي او ربع، ويخليها له. يا رب. امام بر بينا كلنا كلنا، مش يعني حنيه الدنيا فيه، واللي في ايديه مش فيه. والله طيبت الدنيا في امام، وما بحبش يزعل حد منه، ولو زعل حد منه بيروح يكلمه. والله. والله امام بص، يعني ما اقولكش على اللي هو بيعمله معايا. ربنا يبارك له، ربنا يبارك له في صحته وعافيته. يا رب يا رب. اخر مره زعلك امتى ولا زعلك ليه؟ ما بيزعلنيش، وحتى لو زعلني في ثانيه، في ثانيه الايه جاي، ما بيسيبنيش ثانيه واحده زعل. ما يقدرش على زعلك. ها؟ لا لا لا، ما بيزعلنيش، بيدلعك؟ بيدلعني. لا قول لك ده يا ست بص، الحبايب، يا روح قلبي، يا نور بابا كل عيني. شويه يقعد يغني لي ست الحبايب، ست الحبايب. والله والله بيعرف يغني، صوته حلو. جميل، ده وعسل كله على بعض. الله، انت جميلة، انت طبعا جميلة، عسل كله على ده بعض. انت جميلة جميلة جميلة. بيكلمك قبل الماتشات بيقول لك ادعي لي يا امي؟ بيقول لي بس الاول بقى، كنت انا قاعده معاه، فكان بيقول لي قبل ما ينزل يدعي لي يا ماما ويتصل عليا. بس برضك ام كتاليا بقى كلت الجو بقى مننا، بس بيتصل عليا، بس لازم قبل، بيتصل عليا برضه. لازم قبل كل ماتش يكلمك.
ايه الدعوه بقى اللي بتدعيها له وهو داخل الماتش؟ بقول له ربنا ينصرك على من يعديك وترجع لي سالم اهم من اي حاجه. اخرج سالم يا رب وينصرك يا رب، انت واللي معاك. يا رب. اكتر مره شفتي امام فرحان فيها؟ اكتر مره؟ اكتر مره شفتيه فرحان فيها في يوم ولاده كتالي. ايام كتالي ولاده كتالي. كتالي ها؟ فتالي. كان اكتر حاجه فرحانه. قولي لي بقى لما بتحصل له مشكله بتبقي عامله ازاي؟ امين. لما بتحصل له مشكله بتبقي عامله ازاي؟ والله يا كابتن انا هو ماشي وشايفنا عامله ازاي امبارح. وكان عندنا لسه مش امبارح. هو شايفني انا عامله ازاي. انت زي الفل الحمد لله. انت زي الفل.